الحمد لله اليوم تحت الشيف طنجة مزيان الحمد لله، اللهم لك الحمد، الله يزيدنا من خيره الحمد لله. بس الخضره الخاص كل شيء الفلاحين ان شاء الله يكونوا مزيانين، امور ان شاء الله تكون ماشيه مزيانه والخير مزيان ان شاء الله، اللهم لك الحمد الحمد لله. الله سبحانه وتعالى ارحمنا بالشاء الحمد لله على كل حال، احنا بزاف من تحت بركه الشاء والله الحمد لله، تحت المغرب كامل ان شاء الله باش الفلاح يكونوا مزيانين كل شيء مزيان زين الحمد لله وكل شيء مزيان اللهم لك الحمد. عشي الجفاف الام تروي شويه الحمد لله، هاد الميكروبات يتحيدوا بزاف ملي كتحش الدنيا كتغسل مزيان فهمت، ما كيبقاش التلاوات وهذا الشيء هذا الحمد لله اللهم لك الحمد، الله كبير اللي عارف يعرف الله. الحمد لله طاحت الشتاء ومزيانه هادي مزيان كلشي مزيان، حمنا الشتاء راه كاينه الشتاء وباقي الشتاء باقي ان شاء الله باقي الخير موجود الحمد لله. كلشي خاسر الله يرطب علينا القلوب، الله يرطب علينا القلوب اخوتنا الله يهديهم والله تعالى وتبارك يرحمنا بالرحمه ديالو، والحمد لله اللي عطانا ربي هاد الخيرات، هذه نعمه من نعمات الكبار الحمد لله. دابا الخضره شويه رحمه الله، الله يا خاي الخضره الحمد لله عايشه الملك الحمد لله، الشتا الخير ربي يا رب العالمين، فرحانين بزاف فوق الوا ماشي على الفرحه وكان يا اخي، هذا الخيرات هذا الخيرات اعطانا الله باش عمر السدود ان شاء الله، سيدنا مسكين ايام يكافح معنا الله يطول ربي في العمر والله ينصره بنور الله والله يقوي مثله، والله تعالى وتبارك يهدينا جميعا. الحمد لله ربي يرحمنا بهذا الخير ان شاء الله، الحمد لله يا ربي البارح واليوم تحت الشتاء بطنجه الحمد لله، والله يجعل لك تروى في المغرب كامل ان شاء الله بجهد الله، يعطينا ربي الشتاء في المغرب كامل ان شاء الله بجهد الله، نتمناه لله اللهم تعالى يرحمنا من عنده والله يهدينا ويهدي الجميع، الخضره ترخاص وما يبقاش هاد الامراض وان شاء الله يكون شيء زيان ويكون الخضره كل شيء رخيصه، ونتمناه ربي يحميك وكل شيء بخير وعلى خير ان شاء الله بجهد الله، نتمناه الله بجهد الله. فرحانين بالشتاء وفرحانين وناشطين والحمد لله وربي يزيدنا من خيره، وتروى في المغرب كامل ان شاء الله بجهد الله بجهد الله.